السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي مع ديزاد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. راح نشوفوا مع بعض بانكيك يجيو خفاف روعه وبنان بذوق الكاوكاو. زدت لهم اضافه هي الكاوكاو مرحي خلا، يعطيو واحد الطعم روعه، واحد الذوق، واحد البنه روعه. البنات جربوهم ان شاء الله ينالوا اعجابكم. ما تنسونيش بال j'aime ودعموني بالاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. دوك نبداو بالمقادير. بسم الله. عندي بيضة كاملة، عندي نص كاس حليب بدرجة حرارة المطبخ. البيضة لازم من قبل تكونوا خرجتوهم من الثلاجة. الحليب هنا عندي نص كاس ما يعادل 130 مليلتر. عندي كاس فرينه غربلوها ما يعادل 140 غرام. عندي هنا 20 مليلتر تاع زيت ما يعادل 3 ملاعق كبار. عندي ملعقة كبيرة كاوكاو محمص ومرحي رقيق خلا ما يعادل 15 غرام. عندي 2 ملاعق كبار سكر حبيبات ما يعادل 40 غرام. عندي باكي خميره كيميائية تاع الحلويات الوزن تاعها 10 غرام، وملعقه صغيرة la vanille. دوك نبداو مباشرة. اول حاجة نحطوها هي البيض، نحطو بيضة كاملة، نزيدو السكر 2 ملاعق كبار، نخلطو بالخلاط اليدوي، نحطو ملعقة صغيرة la vanille، ونخلطو مليحة حتى يذوب شوية السكر. نزيدو الزيت 3 ملاعق كبار، نزيدو الحليب، نزيدو ملعقة تاع الكاوكاو، تعطيكم واحد النكهة روعه كاوكاو. اصلا يبان مع الشوكولا، من بعد نديرو الشوكولا البانكيك تاعنا. نحطو الكاس تاعنا تاع الفرينة، مع باكي خميره كيميائية وزن تاعها 10 غرام، ونخلطو ندخلو مليح الفرينة مع الحليب حتى نتحصلوا على القوام هذا، ما ثقيل بزاف ما خفيفة. ها القوام تاعو. دوكا نخليه 2 دقائق يرتاح وبعد نرجع لكم. هنا بعد ما قليت انا ما سخنت، دهنا بالزبده، دهنوها بالزبده. نتوما تحبوا طيبوا في كريبيه ولا مقلة ما تلصقش، ولا كيما تحبوها. ها تحصلنا على القوام تاع البانكيك تاعنا. دوك نبداو. دوك نجيو نزينو البانكيك هذا تاعنا. انا جاتني 12 حبه، وانتم تحبوا تصوروا فيهم يجي كمية كبيرة، ببيضه واحدة وتجي كمية كبيرة. نحكم 3. شوفوا البنات كيفاش جات خفيفة فريشه. انا خليت بالدم باش نوريكم. ها هي، شوفوا القوام تاعها، شوفوا كيفاش جا خفيف خفيف ريشه. انا نحكم chocolat à tartiner نحطها فيها poche jetable. دوك نقصها بالمقص، لازم تكون ثقبه صغيرة شوية. نبداو نزينو. نحطو شوية كاوكاو، ونحطو شوية فراوله. نزيدو الثانية، نزيدو نفس الشيء، نحطو ال chocolat tartiner. نحطو الكاوكاو. الفراولة. نزيد من الفوق. دوكا هنا نحطو شوية كاوكاو، شوية بركة. نزيدو فوقها الفريز. كل حبه قطعتها على اثنين. دوكا نكمل التزيين، بعد نولي لكم نشوفوهم في صحن التقديم. هاهم البنات البانكيك تاعنا بعد ما وجدوا جاو روعه. شوفوا الطراوي تاعهم جاو خفيف. نتوما تحبوا ديروهم بال banane، تحبوا بال fraise، كل واحد وذوقوه. هذه ترجع لكم، يجيو خفيف ريشه. نتوما تحبوا ديروهم زاده صغار هكذا، دواور صغار كيما تحبوا، ولا تكبروا فيهم، المهم يتكلوا خفيف ريشه. ان شاء الله ينالوا اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم في وصفه اخرى. سلام.